اسمع يا ابن مديح وعلم ربعك والحكي لا تستمع في حكاها والله يمين اليمين والله كل شهران نسوى وياها. اسمع يا ابن مديح وعلم ربعك والحكي لا تستمع في حكاها والله يمين اليميننا والله ان كل شهران نسوى وياها. وحنا يا ابو داحم وانا عبد الله روس الجبال الطايله نرقاها ولا يهمك من تحكى عنا ما قدرت ايداها فعل ايداها. واسمع يا ابن مديع وعلم ربعك واهل الحكي لا تستمع في حكاها والله يمين الا يمين إن والله ان عوض حنقا سقناها. يوم صور الحفله تعال وصور واللي يدورها يبي يلقاها. لو اسالك انت لماذا تصور بتقول لي مهنه وانا اهواها. ولو اسالك ليش العالم مجتمعه بتقول مدعوه وانا وياها. واقول لك فعلا وصح لسانك قدر الرجال الطيبه في الحاها. واسمع يا ابو داحم وعلم ربعك ولا الحكي لا تستمع بحكاها والله يمين الا يميننا والله ان الجعيد نقاها يحماها. امثال بن عامر صوت ولا صوره الطيب ورث اجدادها لباها اهل المكان المرتفع والعالي واهل بيوت عامرنا مبناها ما هم بحاجه لمدح الشاعر ولا كلمه واحدنا يقراها. واسمع ابن بديع وعلم ربعك واهل الحكي لا تستمع بحكاها والله يمين الا يمين والله ان الوطن برواحنا نفداها. وانت تعرفني يمكن خربها يمكن اجيب العيد شويه ملقع وشاعر وخط العالم وسوي اللي ما حد سواها. مره حلم تصير رئيس دوله عرفت مني وانا وياها. ومره حلم تصير لاعب كوره خلصنا لعبنا على مرماها. ومره حلم تجي بفك عياده وبنشت في داء العرب ودواها. ومره حلم تجي مكان الكابتن الكرسي الدوار مع الله. عقب اكتشفت اني انسان عادي ما احسبت عن نفسي واحسب الله. واسمع يا ابن بديع وعلم ربعك واهل الحكي لا تستمع في حكاها والله يمين الا يمين والله. اعتبر ما حد سواها الحين اعتبر ما حد سواها. السلام عليكم.